قبل ما اجاوب على السؤال ده عايز اقول 3 ملحوظات. الملحوظه الاولى، مش كل حرب في العهد القديم ربنا امر بيها. الملحوظه الثانيه، ربنا حط قوانين للحروب الدفاعيه في سفر التثنيه صح 20، منها انهم يحذروا الاعداء قبل الهجوم، ما يقتلوش كل الناس الى اخره. ثالث حاجه، الله كان بيحكم على الاسرائيليين اللي هم شعبه بالظبط زي ما كان بيحكم على اعدائهم، فسلمهم اكتر من مره للسبي. طيب السؤال، هل في حروب الله امر فيها باباده كامله؟ الاجابه نعم، ودي كانت الاكسبشن، وهم كانوا حربين، أريحة وعاي، في يشوع اصحاحات 6 و8، ودول كان ليهم موقف معين انهم كانوا الشعب ساعتها كان بيتمادى في العبادات الوثنية لدرجة ان هم كانوا بيقدموا اطفال ذبائح بشرية، فكان الله لازم يجيب عليهم قضاء او judgment، وده احد الاسباب المهمة اللي خلت الله يستخدم الحروب في العهد القديم، الجادجمنت. تخيل معايا كده جدلا انك بتشوف فيلم وفي واحد شرير عمال يسرق ويذبح ويغتصب وكل مره يفلت من العقاب، انت كمتفرج بتبقى متغاظ، تكون مستني ان اخر الفيلم يجي وان الشخص ده ينال عقاب رادع. لو انا وانت في عالم السينما بيكون ده احساسنا، تخيل بقى الله في العالم الحقيقي بيبقى احساسه ايه. Conclusion of this point, God judges evil, including his own people's evil. تاني حاجة ربنا كان بيعملها من بواسطة الحروب، بيعمل accommodation أو بيحاول يريليت with his people. أديك مثل من الحياة للتوضيح. يعني أنا مثلا لو دخل علي حد لقاني قاعد بلعب مع ابني اللي عمره سنة ولابس هدوم بلياتشو وبتكلم زي الأطفال كده وبغير وشي هيقول أي حاجة من اتنين، إما أن أنا مجنون أو بنزل لمستوى ابني عشان يفهمني. الله على مدار الكتاب المقدس بعهديه لجأ لفكرة الأكوموديشن اللي هي بينزل بمستواه عشان نفهمه. من غير ما ربنا يحكم على شر الإنسان كان لا يمكن الإنسان يفهم طبيعة الله القدوس واللي بيحكم على الشر. الخلاصة، الله سمح بالحروب في مواقف معينة وفترة محدودة جدا جدا من التاريخ، واللي كان فيها بيأسس مملكة إسرائيل وبيقود شعبه ناحية أرض كنعان عشان تتم خطة الخلاص، خطة الله في خلاص البشرية من خلال يسوع المسيح اللي جه من ذات الأمة الإسرائيلية. يعني overarching goal was salvation of the entire world. للإجابة عن النقطة دي بتفصيل أكتر في فيديو أنا عامله عن الله ضابط الكل، وممكن أحط لكم الرابط تحت الفيديو ده وممكن تشوفوه.